شلونكم؟ متابعين شلونهم؟ الله. طبعا ابو علي، انت دوره سابقه كنت يمي، شنو رايك بالدوره اللي كنت بيها يمي؟ كانت دوره مبتدئين، متقدمين ومحترفين. عاشت ايدك. عاشت ايدك. وشنو اللي استفاديته؟ شو استفاديته بهاي الدورة؟ والله استفاديت اول شيء لياقه بدنية. نعم. ثاني شيء حتى خاف اغرق او شيء. تعلمت انقاذ اسعاف؟ شلون ما تعلمت؟ كانت داخل دوره عندنا انقاذ اسعاف بوقتها. طبعا ما ناسي السباحة. عاشت ايدك حسين. طبعا حسين احد طلابي بالدوره، كان عندي دوره سابقه واريد نشوف اليوم جاي المسبح حتى اشوفه هو ناسي السباحة او ما ناسيها. خلينا نشوف حسين. حسين اسبح لي حره. روح يلا روح. ما شاء الله. ارجع ظهر. يلا يا بطل. طبعا حسين احد طلابي المميزين الحقيقة بالدوره، دوره تعليم السباحة، وما ناسي السباحة، صار له فترة طويلة هو وما شاء الله ما ناسي. عاشت ايدك حسين. ورده ابو علي.